السلام عليكم l'équipe، صباح الخير عليكم، toujours معكم ديزان HD. اليوم رانا متواجدين في سوق سيدي الحسن تاع سيدي بلعباس. كما راكم تشوفوا معنا غادي نجيب لكم بعض الاسعار، وما تنسوناش خوتي بالدعم والاشتراك. دوك تشوفوا معنا الاسعار. السلام عليكم l'équipe، هاي دخلت هذه مكلفة صغيرة عندها عام، قال لك مولاها شحال ما عطيناك؟ شي قلت لي 25. البيع مازال بعيد شوية ولا تماك؟ 26. 26 ان شاء الله. 073. 073 32 28 89. الله يجيب السوق ان شاء الله. كي راه السوق اليوم بالعباس، راه مليح شوية ولا شوية راه ناقص شوية؟ واش راهي؟ راه عطينا 25. ولا بقى الحاجة. السلام عليكم l'équipe، هذا نباع ب9 خوتي كما راكم تشوفوا، ها هو نباع ب9 ملايين. السوق كي راه يبان لك اليوم خي؟ ناقص شوية. عبد الله مبينك عبد الله. هاي يولي السوق يتراجع. المعيز كي راه يبان ما ناقصين شوية ولا السومه كي راه؟ 26. 25. هذا لك 25 شريت اخي. تحسين. هذا شحال عاطينك فيه خي؟ 20 و500. وهذا اللي في لك 20 و500. كاكم تشوفوا راه عطينا 20 و500 و20 و500. قال لك الاسعار راهي شوية تنخفض كما راكم تشوفوا معنا، قال لك السومه راهي تولي شوية. هادو راهم عطينا 16 وبالفرز، بالفرز قلت لي 18 خي، راهم عطينا 18. قال لك قلب على روحك. هما خوتي وهادو 20 50. قال لك السومه راهي تولي اليوم في السوق بالعباس. شحال راهم عاطينك فيه هذوك معلم؟ دوك 38. 38 قلت لك كحلة 40. 40. وهادو هنايا 55. 55. السوق كي راه داير اليوم في السوق راه ناقص شوية. راه مليح شوية. كاين اللي يقول لك راه هود شوية اليوم. لا راه مليح مازال طالع شوية. وهادو شحال راهم؟ 66. 66 جملة. زوج 66. زوج 66. جملة 63. 63. صح لكم شو ربي. شحال معطينك خي؟ شحال معطينك السن؟ هذه انباعت. انباعت، شحال انباعت خي؟ 41 جملة. اللهم بارك. هما خوتي كما راكم تشوفوا قال لك انباعت 41 جملة. هما خوتي 41. خروفات خي ولا؟ ها؟ خروفات. خروفات، الحمد. والسوق كي راه يبان لك خي نقص شوية، قالوا لي راه طايح شوية السوق، شوية هود شوية، ماشي كيما مداري خي. لا ماشي كيما. ما عطينك خي قلت لي خي؟ 72. 72. عطينا شوية معلومات خي باش نعرفوا خي. دافعين بيولدوا. دافعين بيولدوا. هذه قلت لي اثنين. واه ثنيات. ثنيات. زوج ستات. زوج ستات. اعطيني 72 جملة. السوق كي راه يبان لك اليوم خي ناقص شوية. هو شوية المال normal. الله يحفظك معلم.